مساء الخير للكل، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. رجعت وياكم فيديو جديد وسريع وحلو لطيف وجميل مثل وجهكم الحلو. اتمنى من عندكم like وتعليق حلو مثل وجهكم الحلو، بعد تصعد القناة اكثر واكثر. هنا واخيرا خلصنا امتحانات ملوكة على خير وعافية، ويا رب بكل النجاح لكل الطلاب والموفقية لجميع الطلاب بحق محمد وآل محمد. خلصنا امتحانات ملوكة، أكيد سوينا فد حفلة بسيطة، عشاء توصيت لهم بيوم خلصنا امتحان. بعد شوي تتغير النفسية، وثاني يوم بديت الحملة الشعبية للبيت، تغييرات سريعة للبيت، حملة شعبية للبيت، يعني ديكورات بسيطة. بعد تتغير النفسية قلت لكم، وترجع الطاقة الإيجابية للبيت، لأن تعرفون امتحانات توتر وضغط، ومستحيل ننظف من كل قلبنا، طاف يعني فوق الفوق في سبيل نلحق للمواد، ولو هي ولا ابتدائي، بس ما شاء الله كنت ما ألحق نهائيا، لأن يوم ورا يوم الامتحانات وكنت ما ألحق، وأول ابتدائي ردها دراسة هواي، الحمد لله والشكر عدت على خير وجاوبت. شلونكم انتو؟ سولفولي، ان شاء الله تكونوا بخير. كملتوا امتحانات لو بعدكم؟ وجهالكم شلونهم بالامتحانات؟ هواي من عندكم خلصوا امتحانات، وهواي بعد لهم يوم او يومين، والجامعات بعد لهم يمكن 4 ايام او 5 ايام. سولفولي انتو جهالكم شلونهم بالامتحانات، شنو تسوون بالعطلة؟ راح تسافرون لو راح تقعدون بالبيت، راح تطلعون لو راح تسوون فد نظام معين، لو راح تنظفون مثل حالتي؟ يلا قولوا لي، متحمسين بشهر رجب؟ يا ربي شهر رجب وعافية للجميع. مثل ما تشوفون حتى نظفت غرفة الجهال وكل البيت، كل البيت غرفة غرفة، أعدل وأغير جراجف وأنظف وأسحل وأسوي في سبيل تتغير النفسية ويصير البيت تمام التمام. ولو هو التنظيف ما يخلص والترتيب ما يخلص، والله العظيم راح يخلص عمرنا والترتيب والتنظيف ما يخلص، ما أعرف شو وقت يخلص، بس نقول إن شاء الله خير والله كريم، والحمد لله والشكر على كل حال. حبيت أطلع عليكم هذا الفيديو القصير، أدري مقصرة وياكم، بس والله العظيم كلش مشغولة بهالأيام. إن شاء الله عندي مفاجأة قريبة لكم حلوة، وإن شاء الله راح تحبوها. لما راح أنزل لكم إياها راح ترتفع القناة، أدري بيها حتصير كلش عالية بسبب المفاجأة هاي، بس ادعولي إن شاء الله تضبط للأخير 100% وأنزل لكم مفاجأة. أحبكم كلش هواي، وأتمنى لكم يوم سعيد ولطيف وجميل وحلو مثلكم. قلت لكم تسولفوا لي بالتعليقات وخندرت شو سوية، شو تسوون انتو بأيام العطلة؟ راح تبلشون أكيد بالتنظيف نفس حالتي والتعزيل البيت، وقسم راح يسافرون، وقسم راح يروحون عمرة، وقسم راح يروحون لسوريا، وقسم راح يروحون للشمال. بس أنا بالنسبة لي لا، راح أقعد وأسكت. إن شاء الله احتمال حروح كربلاء على نجف، بس ما أسافر خارج العراق إن شاء الله على العطلة الصيفية بإذن الله تعالى، وأقضيها بالبيت، بين روتينات، بين طلعات، بين خطاطير، بين لمة بنات، لمة صديقات، لمة حبايب، ونقضيها ونتونس. مو إلا واحد يسافر، أهم شي تغيرون نفسية الجهال، تودوهم حديقة، تودوهم مول، تغير من نفسيتهم، بعد تتغير شوية النفسية. قولوا لي وسولفوا لي شلون هالقهوة مالتي دي، يلا شوفوا القهوة مالتي شلون الوجه مالتها رهيب. قولوا له لا مو رهيب، والله رهيب، مستحيل أحد يسوي قهوة مثلي، صرت خبرة بالقهوة تخيلوا. هنا أنا خلصت الغرفة مالتي أيضا، وعدلتها ترتيب بسيط وجميل وحلو مثلكم، وقلت لكم سويت حملة للبيت شعبية للبيت كله، والحمد لله والشكر خلصت. هسه حاليا أني مخلصة كل شي، يبقى تنظيف يومي عادي اعتيادي مثل كل يوم. بس أهم شي شلون استعدادكم لرمضان؟ ما بقى شي، الأيام تركض ركض. هسه حاليا احنا برجب، وراها شعبان، وراها يبدي رمضان، وبشعبان لا تنسون أول أحد من شعبان هو زكريا، فلا تنسون زكريا اللي دائما عندها نذر تسوي زكريا، صينية زكريا. أنا إن شاء الله هسه لقيت حاسوي صينية زكريا، لأن هو زكريا مو بس اللي تريد أطفال، لا زكريا هو نذر، تطلبين شي بقلبك شي يتحقق السنة الجاية، تقومين كل سنة تسوين صينية زكريا، مو إلا خصيصا للأطفال. ماشي حبايب. وهنا مثل ما تشوفون المطبخ أيضا خلاص على خير وبركة، وأحبكم كلش هواية، استمتعت وياكم بالفيديو هذا القصير. مع السلامة.